شدول يسووا عيد؟ منين جايبين هالحكي هذا؟ وانا جايبها يا اخي، انا اكلفك شوية تتحرر من هالعزله، طب للمكتبه وشوف هذا يوم الغدير من يرويه. احنا نروي لو كل المذاهب الاسلامية ترويه. اذا ما تندل ندليك، واذا دليناك تروح ولا ما ظن تروح، لانه هاي مثل واحد قالوا له: انت ليش ما تصلي؟ قال: انا الله قال لي لا تصلي. قالوا: كيف؟ قال: الله يقول ولا تقربوا الصلاة. قالوا: كملها، وانتم سكارى. قال: لا، وانتم سكارى ما اريد، بس ولا تقربوا الصلاة. يا اخي ارجوك اقرا، المسلمين كتبوا بهذا مجلدات، يعني واحد من عندهم الطبري صاحب التاريخ كتب مجلدين في صحة حديث الغدير وطرقه المعتبرة، ولذلك لما مات منعوا جنازته، نعم، سووا مظاهرة على جنازته. ليش؟ يعني إنسان إلى عداء مع الحق. شوف عشرات المصادر وعشرات روايات المفسرين، وانت قد تستغرب تقول عجيب شلون طلعت الروايات، فعلا عجيبة الروايات طلعت شلون من عصر من العصور اللي كان يذكر به اسم علي بن ابي طالب يتعرض الى ابادة، شلون قدرت تطلع هالروايات؟ هاي يبين لك ان لله اراده فيها.